السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من هاد 60 دقيقة اللي قلنا ديال في جي اس. في الجزء السابق كنا شفنا حبسنا في داك حبسنا فين حبسنا، والله ما عقلت فين حبسنا. حبسنا في فين حبسنا، ما عقلتش فين حبسنا انا في الباين ستايل. قلنا بان في الجزء نشوفوا لي كومبوننتس. شنو هما الكومبوننت هذا راه كومبوننت هذا اللي كتشوف هنا، هو الكومبوننت كيخليك انك هي واحد ستيل ديال التقسيم ديال لي باج ديالك كتقسمهم سو فورم ديال كومبوننت. فمثلا السايد بار كتحسب كومبوننت، الناف بار اللي هي المنيو كومبوننت، الكونتوني اللي هنا كومبوننت، الفوتر اللي تحت كومبوننت. هذا هو الكومبوننت. فباش نزيد كومبوننت في جي اس فعندي خصني بعدا الكومبوننت كيكون فيه بزاف ديال لي بارامتر اللي كياخد. فاول حاجه كياخد تومبليت اللي هي فين غادي يتافيشا، شنو غادي يتافيشا اللي فيها المحتوى ديال الكومبوننت. فغادي نحاول نحيد هادشي، فقلنا كتكون فيه التومبليت اللي كياخدها اللي فيها المحتوى زائد البروبس اللي هما لي فاريابل. واحد البروبس اللي هي الراي كيكونوا فيها لي فاريابل اللي كيجيو الكومبوننت، زائد كيكون فيه حتى هو الداتا اوبجيكت بحال هكذا، غير هو كيكون على شكل فونكسيون. فكتكون فونكسيون اللي كتريتورني واحد لوبجي. هادشي كامل غادي ندوزو ونشوفوه. فاول حاجه كنجي هنا غادي نزيد واحد السكريبت اخر هنايا، نزيدو شي واحد اخر هنايا، نجي لهنا ونزيد السكريبت هنايا. فداخل هاد السكريبت هذا غادي نزيد الكومبوننت ديالي. باش كنزيدو كنقول v.component هكذا، وداخل الكومبوننت نعمل سيدي كيكون عندي بحال هادشي اللي دابا عندي هنايا. فهنا فقط هنا كاين بعض التغييرات. فبلاصه هاد ال فين هنا ال كنحددو هو الديف اللي فيها الاي اب، بينما في الكومبوننت كنحدد التومبليت السميه ديال التومبليت. فنعطيه انا شي سميه تومبليت هكذا اي تي تومبليت، فغنزيدوها من بعد. وعندي ايضا البروبس. فالبروبس هما لي بروبريتي اللي كيجيو الكومبوننت، غنشوفوهم من بعد. وقلنا عندي الداتا اللي هي عباره على فانكشن، وهاد الفانكشن هادي كتريتورني واحد لوبجي. فهاد الفانكشن كتريتورني اوبجي، وداخل هاد لوبجي عاد كيكون عندي داكشي اللي كيكون هنايا داخل الداتا لي فاريابل. فغادي نزيدو واحد الميساج نسميو ميساج هكذا، ونقولو hello from components. hello from components. فدابا نزدت هذا، فبقى لي نزيد هاد التومبليت هادي. باش نزيد تومبليت فكنخدم ب تومبليت هكذا، كنخدم بحال الا عندي ديف هكذا تومبليت، وكنعطيها الاي دي اللي حددت هنايا. فهنا حددت تومبليت كنعطيها تومبليت، وداخل التومبليت كنحدد المحتوى، ولكن المحتوى خصو يكون داخل واحد ديف هكذا، يكون داخل ديف. دابا غادي نحدد المحتوى اللي بغيت انا مثلا، ففقط غنافيشي هذا الميساج هذا كيما شفنا من قبل. غنافيشيو هذا الميساج اللي عندنا في التومبليت، هذا ميساج. وإلا بغيت دابا نافيشي انا الكومبوننتس ديالي، فانا نسيت واحد القضيه هنايا. فاش ديكلاريتو هنايا فخصني نعطيه هذا السميه ديالو، وعاد ندير الفيرغول. فهنا السميه غنسميوه مثلا first components. فواحد القضيه بالنسبه للاسماء، فالكونفونسيون هي هذه اللي متفق عليه كتسميه هكذا. السميه مثلا الاولى تيري، والسميه هكذا كتكون مفروقه تيري. بغيتي تسمي سميه وحده فسمي مينيسكول، ما تجيش لهنا ودير كومبوننت هكذا. فإلا درتي هكذا غيعطيك ايرور، غيقولك الكومبوننت ما لقيتوش. فبغيتي تسمي سميه وحده سمي دائما مينيسكول، جميع الحروف مينيسكول.
كانت عندك سمية كبيرة مثلا هكذا first component فقسمها بهاد التيري هادي ولا هاد الطاش باش هو كيعرف بان هذا راه component. سينو راه غادي يعطيك ايرور غيقولك بانني راه ما لقيتوش. فهذا باش تجاوز هاد الاشكال هذا فغادي نجي لهنايا فغادي بغيت انا نافيشي مثلا components ديالي فغادي نجي داخل هنا الديف ديالي ما كيبغيش يعطينا هاد البيع وشري هنايا فغادي نحاول نهز هادي من هنا ونزيدها هنا شي نعاود نسد نحاول ندير عاود هكا نسد. فدابا هنا الكومبوننت كيما قلنا ديكلاريتو هنايا عطيتو التومبليت اللي غادي تكون فيه اللي تافيشي. فشنو كتافيشي التومبليت لحد الان؟ فقط ميساج. باش نافيشي انا الكومبوننت داخل الديف ديالي اللي سنا اللي هي هادي فهداك ما عنده علاقه بهادي هي يعني داخل لوبجي اللي كرييت فالوبجي بوحدو والكومبوننت هنا بوحديتو كل واحد بوحدو فكنافيشي بهاد الطريقه هادي. الا جيت دابا هنايا ودرت كومبوننت درت اونطري فعندي كيف كتشوف hello from component. تاني حاجة بغيت نقولها هي أن بالنسبة للكومبوننت ولا خلي بعدا نشوفو البروبس. فمثلا بغيت أنا نزيد واحد البروبريتي ولا واحد الميساج بغيت أنا نصيفطو لهاد يعني لهاد الكومبوننت هذا فممكن أنني نصيفطو بهكدا بروب أو لا بفيبايند بروب اللي بغيتي سواء دير غير بروب أو لا دير فيبايند بروب هكدا اللي بغيتي. مثلا هنا غنقول hello from prop وغادي نجي فمثلا داك البروب هاد الفاريابل هادي اللي انا صيفطلو فكتجي هنايا في البروبس كنعيط لها هكذا كنقول بروب. وإلا كانوا عندي مثلا بغيت نصيفط حتى 10 كنفرق غير بالفيرغيل ونزيد. إلا بغيت نزيد هنايا حتى 10 اخرين نزيدهم ولكن غير كنفرق بالفيرغيل ونزيدهم. إلا بغيت نافيشي انا داك الميساج اللي عندي في البروب فكنخدم بديس بوان بروب يعني كنريكوبيري هاد البروب هذا وغادي تافيشا. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي فقال لي hello from prop فدابا انا كنافيشي الميساج اللي عندي هنايا في بروب. بالنسبه للحاجه الثانيه اللي بغيت نهضر عليها هو انه يعني بالنسبه للكومبوننت فكاين جوج انواع. فكاين جلوبال كومبوننت اللي هو الكومبوننت اللي يعني كيخدم في لابليكاسيون كامله يعني تزيدو في لابليكاسيون ديالك هنا بحال دابا هذا اللي زدنا حنا هنايا فهذا كيتسمى جلوبال كومبوننت. وكاين اللوكال كومبوننت فاللوكال كومبوننت كيكون داخل لوبجي هنايا. فمثلا الا جينا وزدنا هنايا غادي نجي مثلا من هنا وعاود نديكلاري نفس هذه فقط غادي نبدل غير السميه فقط في ام هنايا في ام غادي نبدلها نردها في ام 2 وهنايا بلاصه اب غنعطيها تافيشا في اب 2. فغنجي هنايا مثلا غنزيد واحد ديف هنايا هاد الديف هادي غنسميها اب 2. فبالنسبه للاب 2 اللي هي هاد لوبجي هذا رقم 2 اللي كرينا فإلا بغيت نزيد فيه هنا واحد الكومبوننت اللي هو لوكال فعندي هنايا واحد الاوبجيكت عاوتاني سميتو كومبوننتس اس وداخل هاد الاوبجيكت هذا فكيكون عندي لي كومبوننت ديال اللي خاصين فقط بهاد الاوبجي هذا اللي خاصين فقط بهاد الفي ام 2. كما قلنا هذا بالنسبه لهذا فهو جلوبال يعني كيخدم فين ما زدتيه يخدم سواء زدناه في الاب الاولى ولا الاب الثانيه فهو غادي يخدم. بينما هذا اللي غنزيدو هنا لداخل فهو غيكون فقط خاص بهاد الفي ام 2 ما يعني من غير في ام 2 ما غاديش يخدم كيتسمى لوكال. فغنعطي السميه ديالو نعطيوه مثلا كومب فمن بعد داخل الاخر كنحدد لي بارامتر اللي هما نفس الشيء اللي عندي هنايا فما كاينش شي حاجه اللي هي مغايره كياخد حتى هو نفس لي بارامتر. لي بارامتر عندي التومبليت غنزيدو تومبليت 2 وبالنسبه لهنا البروبس ما عندنا والو. هنا غادي نديرو مثلا نديرو ميساج hello from second
كومبوننت باش نعرفو كلها يعني هالو منين جاية. فغادي نشوفو هنايا دابا غادي نزيدو التومبليت رقم جوج، فغنجي لهنا غنزيد التومبليت لي هي هادي، غندير هنا التومبليت رقم دو. فهاديك بالنسبة للتومبليت رقم جوج فغيتأفيشا فيها الكومبوننت اللي هو هذا، وبالنسبة للتومبليت اللي هي رقم واحد فهي خاصة بالكومبوننت اللي هو جلوبال. فدابا شوف معايا بأنني أنا راني زايد هاد الكومبوننت هذا، زايدو هنا وزايدو هنا، زايدو في جوج لي ديف، حيت هو قلنا جلوبال ممكن أنه يتأفيشا في كلشي. فإلا جينا درنا اكتيليزي فغتلقاه هلو فروم بوبس، هلو فروم بوبس، هلو فروم بوبس اللي هو الميساج. ولكن بلاتي هنا التومبليت دو نورمالمون خصو يافيشي لي الميساج ديال لاخر ديال كيسميتو الميساج اللي عندي هنايا، ماشي الميساج اللي عندي لهيه. سو افيشي هاد هلو فروم سيكند كومبوننت هنايا، بلا هاديك كاع ما افيشاهاش كاع، افيشا غير هاد لابارتي هادي. باش نتأكدو غادي نحيدو هذا، غادي نحيدو من اي تي دو، غادي نلقاو بأنه مغاديش يبقى. ففعلا يعني هاديك حيت انا اصلا مازال معيطلوش الله يعفو عليك. فغادي نجي حيت هو خاص يعني مازال معيطش انا الكومبوننت، فغادي نجي نهز الكومبوننت الثاني اللي شنو سميتو غير كومب. غنقول كومب، فما كنصيفطلو لا بروبس لا والو، ممكن انك تصيفطلو بروبس. غادي نجي وغادي نسد هنايا على كومب، فغادي نزد على كومب. داكشي علاش ما تافيشاش حيت ما زدتوش. فغادي نجي دابا ناكتواليزي ونشوف شنو غيعطيني. فدابا عندي 3 بيهم، حيت هذا اللي قلنا جلوبال ها هو كاين هنايا، وهذا اللي قلنا لوكال فهو هذا هلو فروم سيكند كومبوننت اللي عنده علاقة فقط يعني بهاد الاي تي هذا اللي هو الاب دو. فمثلا الا جيت انا وزدتو هنايا، الا بغينا نشوف واش غادي يخدم ولا ما غاديش يخدم، فممكن انني نجي نزيدو. فهو كما قلنا عنده علاقة غير بالاي تي اب دو، ما عندوش علاقة بالاي تي اب، حيت انا زايدو كما قلنا هنايا يعني في اللوكال. كيف كتشوف هنا هو في اللوكال، يعني خاص فقط بهاد الاي تي هادي اللي هي اب دو. فإلا جيت درت اكتواليزي فما غيعطيني والو، علاش؟ حيت هذا لوكال كما قلنا وهذا جلوبال. فيعني فاش كتكون يعني فاش كيكون الكومبوننت اللي هو لوكال ففقط كيخدم في الاي تي اللي عنده علاقة به، بينما الكومبوننت اللي هو جلوبال فكيخدم في كلش. فهذا هو الفرق بيناتهم. نشوف فين وقفنا، حيت يلاه مازال شي 13 دقيقة ولا باش نكملو 60 دقيقة. فكنظن بأننا راه جبناها واقفة. ربما نزيدو غير شي بونيس، نزيدو غير بعض الدقائق نهضرو على مثلا نهضرو ربما، ولا نوقف كاع ونرجع في الفيديو القادم. معرفتش، ولا نقدرو نزيدو مثلا الا بغينا مثلا نربطو حنا دابا هاد الفاريابل. نجي هنا نزيد فاريابل هنايا hello from vm objects. فإلا بغيت مثلا انا نربط هاد البروبس هادي اللي عندي هنا، نربطها بهادي اللي عندي انا هنايا، ماشي يافيشي لي هاد hello from كدا شي. فممكن انني نجي لهنا ندير ميساج. إلا جينا ودرنا اكتواليزي فعندي شي حاجة ماشي هاديك. خصني ندير في بايند، فهنا خصني ندير في بايند باش يعني باش نعطي الفاريابل.
فدابا هلو فروم في ام اوبجيكت، يعني كندير في بايند بروبس باش كنعطيها الفاريابل اللي هي ميساج. فهنا في البروب الا كتصيفط شي محتوى اللي هو انت اللي كتبو بيدك، وفي بايند بروب كتصيفط المحتوى ديال شي فاريابل اللي نتايا يعني بغيتي تصيفطها. فهنايا كياخد، فهذا راه الجلوبال، عقل هذا راه الجلوبال ماشي اللوكال. فاللوكال هو هذا اللي هو هنايا لتحت دي اب 2. فالجلوبال كنعطيه في بايند بروب اللي هو الميساج اللي عندي هنايا، اللي عندي انا داخل لوبجي اللي هو البارون ديال كلشي اللي هو هذا. فنتمنى انك يعني ما تكونش ضغطي، وإلا ضغطي فحاول انك يعني تعاود تشوف الفيديو مرة اخرى، وراه غادي تفهم. فداك الشيء راه بسيط، ماشي شي حاجة اللي هي يعني. ففي جي اس هي من اسهل ما يكون المقارنة مع باقي يعني لي فريم ورك الاخرين، خصوصا انجولار. فغادي نوقف هنا، ربما نزيد واحد الفيديو اخر نشوفو غير كيفاش نصيفطو يعني نديرو ايميت ديال لي ميساج و دي زيفينمون. والشي الاخر اللي غادي يبقى غادي نخليه حتى لواحد البروجي غادي نزيدو، غتكون فيه يعني يكون فيه في جي اس مع بي اش بي، وغادي يكون يعني تابع لهاد الساعة هادي. فغادي نوقف هنا ونشوفو في جوج دقائق.